السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد حسن وفيديو جديد من قناة أهلاوي الأبد. حسام حسن مديرا فنيا لمنتخب مصر. أخيرا خبر انتظره كتير من جماهير الكرة المصرية وجماهير المنتخب الوطني إن حسام حسن يتولى القيادة الفنية للمنتخب. هل ده قرار صح ولا قرار غلط؟ محدش في العالم كله يقدر يقول الكلام ده حاليا صح أو غلط لأسباب كتير. يعني في ناس كتيرة بتقارن ما بين حسام حسن وكابتن حسن شحاتة أو كابتن حسام وكابتن حسن شحاتة. والله مقارنة قريبة، لأن كابتن حسن شحاتة قبل ما يمسك منتخب مصر ما كانش ليه تاريخ في التدريب. يا دوبك كان مسك المنتخب الأولمبي شوية وخد معاه مركز ثالث، برضه مش إنجاز. يعني ما نقدرش نقول إن هو ده الإنجاز الواو اللي يمسك كابتن حسن شحاتة منتخب مصر. والناس عارفة طبعا كلها إن كمان كابتن حسن شحاتة ساعة ما جه المنتخب كان جاي مدير فني مؤقت، لأن خلاص مصر كانت بتفاوض مدير فني تاني وهو كان جاي لفترة مؤقتة. لكن القدر وتوفيق ربنا لعب، الحظ لعب لعبته معاه، والراجل مسك منتخب مصر من 2006 لحد 2010 وعمل 3 بطولات وأنجز معانا 3 بطولات في أفريقيا. لغاية دلوقتي طبعا بنحكي عنهم وهو الأعلى تاريخيا كمدير فني وطني مسك منتخب مصر. طيب الناس ليه كان بتطالب بحسام حسن؟ فرصة. يعني كل الناس بتطالب، ادوله فرصة نشوف حسام حسن فعلا هل هو قد المسؤولية ان هو يمسك منتخب كبير زي منتخب مصر ويقدر يعمل معاه حاجة ويطور اداء ويكسب ماتشات وينافس في بطولة افريقيا اللي جاية ويصعدنا كاس عالم، ولا هيكون اختيار سيء جدا وكان لم يكن. كل ده في الحسبان، واكيد كل الناس بتتكلم على الكلام ده دلوقتي. لكن انا شخصيا انا شايف ان في الفترة دي فرصة كويسة، فرصة طبعا كبيرة لكابتن حسام حسن وكابتن ابراهيم اللي اكيد هيكون هو مدير الكرة في المنتخب، ان هم الناس عندهم تاريخ قوي جدا. ما خدوش بطولات مع الفرق اللي لعبوها، لكن كنا بنشوف الروح. يمكن هتقول لي لا ده احنا ما كناش بنشوف الروح دي الا في ماتشات الاهلي والزمالك. حتى لو ما كناش بنشوفها الا في ماتشات الاهلي والزمالك، بس برضو الناس دي لازم نشوفها على الواقع مع المنتخب المصري. وكفايه ان فيتوريا غار في 60 داهيه، والله، لان ده راجل شوربه متخلف كرويا زي ما انا قلت ملوش فيها. فمع السلامه، مش يعني كلنا قلنا والبطوله شغاله كفايه ويمشي، والحمد لله ان القرار كان كده. انا ما اتفاجئتش بموضوع قرار كابتن حسام حسن، كان متوقع بالنسبه لي، لان موضوع طبعا الدولار والعمله والكلام ده كان هيأثر. الناس الاول قالوا هارفي رينارد والكلام ده، بس انا ما كنتش متوقع بصراحه، ما كنتش متخيل ان احنا هنعرف نجيبه اصلا، لانه اكيد هيغالي في طلباته. لما فيتوريا اللي ما فيش عنده فكره اصلا عن الكوره كان بياخد 200,000 يورو، ده كان هيطلب كام؟ على الاقل 3 اضعاف. فالحمد لله. اتمنى ان كابتن حسام يكون قد المسؤوليه، يورينا الشغل مع منتخب مصر من اول ماتش. هو حافظ لعبة الدوري كلهم ولاعبهم ولعب قصادهم كلهم مع فرق كتير دربها. اختياراته هتكون قويه. اتمنى اشوف منتخب مصر مختلف تماما، يرجع لنا نسخه كابتن حسن شحاته. عندنا سكواد والله مش وحش، وفي عناصر طبعا استبعاد. يعني انا اظن بقى كابتن حسام هيرجع للعداله، واحنا عارفين شخصيه كابتن حسام القويه. فاتمنى ما يكونش في حد هيأثر عليه. يعني لو في حد بقى من الاتحاد هيأثر عليه والكلام ده، يبقى ما كنتش قبلت يا كابتن حسام الموضوع. انا بقول لك بصراحه، يعني لو في تأثيرات من الاتحاد على اختياراتك ما كنتش قبلت الموضوع. لكن اتمنى ان ما يكونش في مشاكل، ان الدنيا تمشي بسهوله كده ما بينك وما بين الناس اللي موجوده، لان هم دول مفروضين علينا زي ما مفروضين عليك يا كابتن حسام. يعني اتحاد الكوره بالناس اللي موجوده اللي بتدير الرياضه في مصر مفروضين على الناس كلها بقالهم سنين، وللاسف هم اسوأ حاجه في الكوره المصريه. لكن خلاص ما قدامناش حل غيرهم، هم اللي موجودين. طالبنا كتير باقالتهم، ويعني يعني نجيب دم جديد في اتحاد الكوره وفي الوزاره والكلام ده، لكن مفيش امل.